السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم، موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم إن شاء الله لديهم مواعيد ومقابلات بالسفارة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج لا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. تساؤل مهم يحوم في أذهان من هم قريبون من مقابلة القنصل بالسفارة أو القنصلية الأمريكية، ونؤكد على يوم الموعد والمقابلة بتاريخها. هناك منكم من لديه الثقة في نفسه لكي يجري إجراءات مقابلته بأريحية بدون خوف بدون قلق، وأكيد أغلبية هؤلاء المعنيين بالأمر تتوفر فيهم كل المؤهلات والشروط المطلوبة قانونيا، والموضوع والمعمول بها في التأشيرة المقدمة. وهناك من لديهم خوف وقلق من يوم المقابلة بحكم أنهم الثقة في نفسهم منعدمة، رغم أنهم يتوفرون على كل مقومات المهمة، أي أنهم تستوفي فيهم جميع الشروط والمؤهلات على الفيزا التي هم مقدمون عليها. ورغم هذا ينتابهم الخوف والقلق من يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. ونؤكد بأن هناك فئة من يعنون بالموعد والمقابلة تعلم جيدا بأنها غير مستوفية الشروط والمؤهلات في التأشيرة المقدمة، وسوف نصنف هؤلاء بأنه يحق لهم القلق من يوم المقابلة بحكم عدم توفر الشروط والمؤهلات القانونية المتمثلة في كل ما يدخل في صلب القانون الموضوع على الفيزا التي هم مقدمون عليها. إذن بعدما وضحنا الفئات المختلفة التي ممكن أن تقلق أو لا تقلق من يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، سأوضح لكم نقاط مهمة وهي كالتالي. في حالة أنكم تتوفرون على مؤهلات وشروط مهمة الخاصة بكم والملف هو سليم ومكتمل، فلا داعي للقلق. وهذه نصيحة لكل من هم لديهم مقابلات أمام القنصل أو ضابط الهجرة يوم الموعد أو المقابلة بالسفارة الأمريكية. وعليكم أن تثقوا في أنفسكم لكي تمر أكيد المقابلة في أحسن الظروف والأحوال بدون أنه تفوت عليكم الحصول على الفيزا. واعلموا بأنه فرص الحصول على الفيزا بالنسبة للذين ملفاتهم مكتملة ليس فيها مشكل، أكيد يحصلون على الفيزا بسلام، وهي مضمونة 100%. فقط على المعني بالمقابلة يجب عليه أن يجيب على الأسئلة المطروحة بثقة في النفس بدون خوف بدون ارتباك بدون قلق، وإن شاء الله سيجد بأن الفيزا يتحصل عليها بنجاح يوم الموعد والمقابلة بالسفارة، ونضمن هذا 100%. أما الذين لديهم مشاكل في ملفاتهم ولا يتوفرون على الشروط والمؤهلات المطلوبة، ولو أنه شرط واحد لا يتوفر عليه الشخص المعني بالمقابلة، فأكيد فرصة الحصول على الفيزا هي منعدمة، وأكيد الحصول على الفيزا تظل فرصة بعيدة التحقيق، لأنه يوم الموعد والمقابلة هو الفصل والحسم لإتمام مسار الإجراءات التي قدمنا عليها من البداية. وأكيد الإجراءات الأخيرة بالسفارة الأمريكية هي التي سوف توضح لنا النتيجة، هل سنحصل على الفيزا بسلام وبنجاح بنعم أو لا. سواء أنتم مقدمون على فيزا للهجرة كالقرعة مثلا، أو لم شمل، أو فيزا عمل أو استثمار، أو مثلا مقدمون على فيزا سياحة أو زيارة، أو
دراسة واللائحة الطويلة. إذن كل تأشيرة تختلف عن تأشيرة أخرى، والإجراءات تختلف، والمتطلبات والشروط والمؤهلات تختلف. إذن كل واحد فيكم يعرف التأشيرة أو الفئة التي هو مقدم عليها، ويعرف ما هو المطلوب منه. إذن معرفة المطلوب منكم والعمل به بانضباط، زائد ثقتكم في النفس يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، قد يخول لكم الحصول على الفيزا بسلام، لأنه 50 أو 70% هو عائد للمؤهلات والشروط المتوفرة فيكم على الفئة التي أنتم مقدمون عليها من أنواع التأشيرات المختلفة. أما الباقي فهو تكميلي عائد لكم يوم الموعد والمقابلة. فإن صممتم وثقتم في نفسكم وأجبتم على الأسئلة المطروحة عليكم يوم المقابلة، أكيد ستنجح في الحصول على الفيزا 100%، لأنه تتمة الإجراءات هي الفاصلة بالسفارة أو القنصلية الأمريكية. وننصح كل من هم يعنون بالمواعيد والمقابلات بالسفارات أو القنصليات الأمريكية قريبا، عليكم أن تستعدوا للمقابلة بترتيب ملفاتكم. عليكم إعادة النظر في كل ما هو مطلوب منكم قبل المقابلة. عليكم معرفة الأسئلة التي تطرح عليكم، لأنه كل التأشيرات لها مسار خاص بها، أي أن أسئلة فيزا زواج ليست هي فيزا استثمار. وهذا الاختلاف أكيد هو ساري المفعول على جميع التأشيرات. كل تأشيرة أكيد إجراءاتها في شكل، فقط على الذين هم معنيون بالأمر والذين إن شاء الله لديهم مقابلات ومواعيد بالسفارات، يجب أن يحضروا ويستعدوا على كل الأصعدة لكي يتمموا إجراءاتهم في أحسن الظروف والأحوال. ونؤكد لكي تحصلوا على الفيزا بسلام بدون مشاكل بدون رفض، لأن الموعد والمقابلة هو المرحلة الأخيرة للمعنيين بالأمر. فأيها فيزا مقدمون عليها، أكيد لازم على المعنيين بها أن يلتزموا باحترامها. كذلك لازم أن ينظموا أوراقهم ويرتبوا كل ما هو مطلوب منهم قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. والاستعداد ضروري ومؤكد، ونؤكد بأنه جل المقابلات تمر بسلام بدون أيها مشكل. فقط على المعنيين بالمقابلة أن يلتزموا بالثقة في نفسهم، إبعاد الخوف والقلق وكذلك الارتباك جانبا. ونؤكد للخلاصة، يوم المقابلة عليكم أولا كما وضحنا وأكدنا دائما الثقة في النفس قد ترشدكم إلى ما هو فيه خير لكم. ممكن أنكم تتحصلوا على الفيزا. كذلك لازم ترتيب الملف الخاص بكم. ثالثا الإجابة الواضحة بدون الإطالة في الجواب. رابعا اجتناب الكذب، ونؤكد الصدق وإن شاء الله أموركم تمام. خامسا احترام ضوابط قانون الموعد والمقابلة من كل الجوانب سواء داخل السفارة أو خارجها. سادسا معرفة كل ما هو مطلوب منكم قبل المقابلة بأيام أو ساعات. وكذلك لازم التحضير ليوم المقابلة باليقين بأنه الحصول على الفيزا إن شاء الله ممكن. فإن وضعتم اليقين والثقة بأنكم سوف تحصلوا على الفيزا، أكيد سوف تحصلوا عليها ب100. فإن اجتمعت كل هذه الشروط والمؤهلات المهمة، فإن شاء الله نضمن لكم الحصول على الفيزا بنجاح. ونؤكد من جديد، لازم على كل من لديهم المواعيد والمقابلات بالسفارات الأمريكية قبل المقابلة، ممكن
أن تقوموا بإعادة النظر، أو أنكم تقوموا بمراجعة كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالوثائق، وكذلك تقوموا بحفظ جميع المعلومات والبيانات الخاصة بكم إلى غير ذلك. هذا سوف يسلك بكم مسار يعني منظم إن شاء الله، وممكن أن الإجراءات المتعلقة بالمقابلة تتم أمام القنصل أو ضابط الهجرة بسلام، وممكن أن تحصلوا على الفيزا، وهذا ليس بعيدا منكم بل قريب منكم. ونتمنى للجميع حظا موفقا لإتمام إجراءات المواعيد والمقابلات في أحسن الظروف والأحوال، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك كي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.